السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيت ما يسمع ما مشتما بعدا كنو مليح أكنو وحفظ سيدي ربي العالمين وتمني غوم يجي نهار تصبح. بالنسبة أيت ما يسمع تغن السورة ذي الناض تغني غوم نهارا هاد جنيجن التاريخ ذي الجديد، يعني أجلا بالنسبة مرمي غيثفن إمغربيين، يعني الدخول الناظوريين وتطوانيين، يعني السكان نظر السكان تطوان مرمي غيثفن ومرمي ذا أجلا. أيت ما سمعت مني إن شاء الله تقيم كان كاع فيديو باش أنا في التفاصيل. خوتي خواتاتي، غادي نقول لكم تاريخ جديد بالنسبة للدخول السكان ديال الناظور والسكان ديال تطوان فوقاش غادي يدخلوا المريليه وسبته. الى بقاو مع هذا الفيديو طلق الله يجزيكم بخير باش ندخلوا في التفاصيل. حيث ما يسمع بالنسبة للحكومة الاسبانية ثانية شهر، يعني نهار 15 دي شهر 12 يغيث فني مغربيين ما مش تقال الحكومة الاسبانية، يعني واش تغني غوم دي الناض تغني غوم دي الناض بالنسبة اذف قواذني بوش واذف، يعني غذاني نشتغل ذاني شهرين، ولكن يعني شهاوة ان شاء الله مادام يعني شهاوة ان شاء الله يعني ديني الامل. وتوقعون فيديو اذا الناض زي ليا توضح اخضر بعض الامور بالنسبة باب يعني باب الناظوريين. فواف ماني صغير في صحاب النظر، يعني قاعد درنت، يعني ممكن تريزي الاسباب التاجيل، تأجيل التاريخ. انت ممكن تريزي يعني زي السبب سوء الجلاء، يعني التاريخ من مغير في صحاب النظر صحاب تطوان، يعني قاعد درني خصها تسلم حتى دي طاراخال دي سبته قاعد درنت. يعني المهم باش تسن بالنسبة للحكومة اسبانيا حاليا قد تاع التاشيرات، والني خصني هذه فغا ملي سبته يخص هذيك فيزا شنغن، يعني فيزا شنغن تأشيرات فيزا نيزي تاع غا اوروبا تنيزي غادي فغا مليليا تسبته. حاليا وغادي نبوش فيزا، وغادي نبوش فيزا مليليا ولا تسبته، يعني التأشيرات كنت نهار وميثازم مليليا تسبته، نهار وميثازم نهار 17 دي شهر 5، يعني دي شهر 5 يعذون زيرو وقت النية نهني تجن فيزا شنغن، يعني غازمن تدريجيا شوية شوية شوية. بالنسبة للمغربيين مازال عاد وتيفنشه، يعني مازال مفاوضات جا المغرب اسبانيا مازال عاد قد تناقش عاد ماذا فن مغربيين عادي، ماذا فن سفيزا، ماذا فن شن حاجة. واش تأكد غوم بالنسبة جنس صفحة رسمية، صفحة رسمية نوزير الداخلية الاسباني فرناندو غراندي مارلاسكا، يعني توضحها وبدرن رديجن قانون، يعني القانوني زي مرمين تذني مازال عاد قف عاد القانوني، والقانوني توضح غوم من دايس بالنسبة السكان ناظور والسكان تطوان إنا غادا تفن بدون فيزا. ولكن بالنسبة إني جن إبراء صحاب النظر صحاب تطوان، يعني مثلا يوذان وغايد يعني يوذان يوايزدغن شادي النظر إنا قضارو خصها هذيك التأشيرات، يعني كل شيء واضح. ولكن إلا التاريخ من مغيث فني ذوني وغان غير تجي قاع نهائيا. وش نتمنى ان شاء الله الفرج هذه فارس سيدي ربي العالمين، اي مواطن يتراجع غادي يدفع مليليه اتسبته. دابا غادي نفهم الاخوان بالعربية. كما شفنا الاخوان بان اسبانيا كتمدد، اعطتنا واحد التاريخ جديد، يعني اجلات التاريخ يعني التاريخ الدخول الناظوريين والتطوانيين، اجلات نهار 15 في شهر 12، يعني اجلات غير شهر الاخوان، غير شهر اللي اجلت. ولكن فوقاش غادي يكون هذا الدخول ما عرفناش الاخوان، يعني التاجيل عرفناه نهار 15 في شهر 12، ولكن فوقاش غادي يدخلوا السكان ديال الناظور والسكان ديال تطوان. وحنا كنتمناو ان شاء الله الفرج. حاليا بالنسبة المغاربة اللي بغاو يدخلوا لمليليا وسبته، راه غادي تدخل غير بالتاشيرات فقط، يعني بالتاشيرات، لان الاسبان والمغربيه اتفقوا على هاد التاشيرات غير حاليا وصافي، غير مؤقتا. فهمتوني الاخوان؟ لان حتى المغاربة كيطلبوا التاشيرات، راه ما تقدرش تدخل المليليه قبل ما توصل اسبانيول، راه كاينين المغاربة كيطلبوا التاشيرات. وهذا الشيء اللي كان الاخوان، حنا كنتمناو ان شاء الله الفرج ثم الفرج بالنسبة للمواطنين المغاربة، وبالنسبة خصوصا السكان ديال الناظور والسكان ديال تطوان اللي كيستناوها بفارغ الصبر. وراه زادوا غير شهر الاخوان، ما تقنتوش الاخوان الله يرحمكم الوالدين، راه زادوا غير شهر، الشهر راه بحال النهار، يعني كيطير. كيتر الاخوان، وحنا كنتمنوا ان شاء الله الفرج. وهذا الشيء اللي كان الاخوان، وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.